اهم شيء الصلاه. لازم الصلاه. مقتطفات. ما شاء الله تبارك الرحمن. عطنا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم، كيف حالك؟ على رسول محمد قال لك الدكتور هذا مضر. اللهم صل وسلم عليه. اي مضر ما يصلح. اتركوه يا جماعه. طبعا الصوت يكفي. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. طبعا حطينا اللحم بالاطراف، ثم حطينا الدجاج، حطينا وضع البصل والفلفل الرومي، 3 اشكال. ما شاء الله تبارك الله. الله يجعله عافيه. يا حبي العنيس. عاد والله زين بنت اخوي ووالدي قبل كم يوم بغيت اودي لهم كرات. رميت ولا ما رميت؟ ما اعرف اكل كرات انا.